لفة صدر الدجاج ويا حمص بالطحين. جربوها بطريقتي، متأكدة راح تعجبكم. استعملت منتجات هنا، شكر خاص لهم، جودة منتجاتهم كلش عالية. نحتاج علبة حمص مسلوق وملح الهيمالايا وعصير ليمونة وزيت الزيتون وطحينة أو راشي، مكعبات الثلج وصوص الثوم. نضربه بالخلاط أو بال blender وبعدين نزينها بنعناع وزيت الزيتون للفات أو السندويشات. أول شي سلقت صدر الدجاج بشوية ملح وما حطيت مي، خليتها تستوي على أنصى نار، وبعدين نقطعها شرايح كلش خفيفة، وقليت لها طماطاية كبيرة ونبرش عليها برش ليمون حتى تاخذ الزفرة وتنطيها نكهة كلش طيبة. حطيت شوية بهارات خاصة بالدجاج أو الشاورما وعصير ليمونة، حطيت صلصة Thousand Island ويا المايونيز وخس وشرايح الخيار وصدر الدجاج، وبعدين نحطه على الجريل. وهاي هي النتيجة النهائية لأكلتنا اليوم. أتمنى تجربوها، متأكدة راح تعجبكم، وعلينا وعليكم بألف عافية.